مبروك عريس، مبروك. راجعنا على هذا المكان، كنت راح نشبح درج. الله والله باع ال view، ما شاء الله رهيب. قاعدة كلش حلوة، الجو كلش حلو، nice. باعوا هيك كراسي موزعيها هنا، إضاءة خفيفة همين، فنقعد نباوع على ال view. تفتح مطاعم، كان كافيهات، مطاعم. بسم الله، واخيرا رجعنا. حاطين هاي من الصبح، من جيت شفتها كلش حلوة. Jordan International Food Festival، وهاي عليها gold leaf، شوكليتات يعني، وهاي كليچة تشبه الكليچة، معمول هذا، معمول معمول. زين هاي شنو؟ ها تنوكل هاي، خلنا ناكلها. Chocolate، nice. صباح الخير. اول شي نكوي الشف جاكيت مالتنا، نتجهز نروح لل event. هذه احسن طريقة نخلي بيها الرقبة مال الجاكيت على هذا القوس ونفتحها هيك، بعدين نكوي هنا، بعدين نرجع بس نجرها بهاي هيك. انا تعلمتها من كنت ببريطانيا وحدي. بعدين نجرها هيك، كملها، نسحب، كمل هاي الجهة، نسحب، تطلع هاي الجهة، تطلع عندنا توب. يابا كملنا خلصنا، راح نطلع هسه، اجهز الوصفات اللي راح اسويها بالعرض، وبالثلاثة نبلش اكو مثل هيك panel discussion، وراها يبدي العرض مال الطبخ. يلا نشوفكم هناك بالثلاثة. هذا ال badge مالتنا. شنو رايك تطلع معي على ال stage؟ اي. وتسوي انت الوصفة هذه؟ اي، ماكو مشكله، انا اسوي. والله؟ اي. زين، ليش ما جتني تدربت عليها بالمطعم؟ مو لانه انا واثق من نفسي. خلاص، هسه راح نسوي الترتيبات، راح اعلمك شلون نسويها ونطلع نسويها على انا ال stage. راح اطبخ لكم. حتى.